السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم بشار ابو خليل من قناة GTG. اليوم جايب لكم مقطع يعني فد لاعب سوري صدق اسطوري، اللاعب السوري الاسطوري، اقوى لاعب سوري الذي لا يصمد امامه. هذا اللاعب يا اخوان، هذا اللاعب بال room ويانا يلعب، شفتوه اكثر من game وياي sniper، بس هذا ال game قلت له وعدته، قلت له اذا احنا متنا كلنا، قلت له هذا ال game اذا تجيبه sniper راح انزله بالقناة. هذا الفيديو راح تشوفون هذا الفيديو من البث مال امس. طبعا الولد جدا جدا لعب رائع، شوفوا لعبه راح تستمتعون به. لا تنسون ال like شباب، ادعموه باللايكات، خلينا نوصل الفيديو 40,000 like. الولد يستاهل ويستاهل يعني المديح، وكتبوا له تعليقات حلوة حتى يتونس بيها. شباب لا تنسون الدعم، شكرا لكم. واذا ما مشترك اتمنى تشترك بالقناة. اللاعب السوري الاسطوري، واذا ما مفعل الجرس فعل الجرس، واذا ما مفعل ما حطيت like حط like. اللاعب السوري الاسطوري، مو لازم له واحد ومنبطح وضربه طلقتين وقع knock وتعال هو بالاخير حلفك وين جماعتك والله عليك طلع جماعتك، اخر شيء يطلع bot. لا، هذول كلهم بال room سوينا room يتلاعب، كلهم محترفين، ماكو ولا bot. وشوفوا ال game راح تستمتعون به. okay شباب، مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله. سلام. sniper. sniper. ابشرك يا sniper، البيض كله انت. ال 35 نزلتك احلى نزله، خليتك عايش. واحد وراي يا ابو خليل. اسكت اسكت اسكت، نزلتك احلى نزله. وين نزلتنا؟ نزلتنا ماكو سلاح، ما متنا غير اخر شيء. واحد ياكل راسنا بس، ما عندي سلاح، ولكم سلاح، ولكم شنو اقتلهم. والله العظيم ما مديت ايدي على جثة، ما مديت ايدي على جثة. تبلع تبلع، انت مشهور بهاي السالفة، لا حد يسكت له، لان هاي سوالفه اذا ما ظلوا نسوي ما راح يتوب، ما يتوب منها. انا رايح اصعد اقول له وخر وخر خلينا نصعد. وقفوا على بالله عليكم فكونا من هاي السالفة، وقفوا على الصندوق بس انا اسويها. ها شنو؟ ها شنو؟ رب الكعبة ماكو شيء. لا ماكو اخلاق، لا رب فارغة، رب ال last game على هاللعب غير. رب ال last game باحيظي. يجيك واحد يكمل هالما عليك. ايه سيتفل عليه، مو يكمل عليه، يتفل بس. تعال تعال، هو واجد كثير. يا اخي بالبيت بالبيت شفته. يا man هذاك هذاك، اي هناك هناك، هرب منه. مو هذا البيت، يم السياج كان. هنا واحد بالبيت وواحد بالفوق. بشولهم بشولهم، ولك يا ال noob ليش ضربت هيك عامي جامي؟ وشولهم؟ هذا فوق السطح. يا بلا احترافي البلع. وينه وينه؟ ما وقع knock، وقع knock، روح كمل عليهم. باش علينا، باش علينا واحد ثاني، باش علينا من يمنا. لا هذا طب البيت، هذا لطيف هياته، اشوفه فوق البيت. وين تضربون عليه يا الربع؟ واحد بالبيت الايمن وواحد بالبيت اليسار. يلا فوتوا عليه يا ايسر، فوتوا عليه. واحد ضرب crossbow خرب علينا. ولك انا خلص طلقات ال reload. وربي هذا بالله، هذا واحد هنا، تعالوا. والله قلقني هذا اللي هنا. ال reload ال reload. لا محمد وين؟ شوف ال noob محمد، وين كنت محمد؟ ال noob ابو خليل قدامه، عافني يفنش داريف يا رجل، داريف. لا اله الا الله. والله عايفني ويفنش ببازوكا. ايه وانت عايفه تتفرج عليه يفنش ببازوكا. طبعا عايفك وتفنش ببازوكا لان تتفرج عليه انت قاعد. طبعا ماكو فايده، فايده ماكو. غير عنده loot، غير عنده loot. اطلع من ال team، اطلع. عندك loot طيب بازوكا؟ منين لي يا اخي كار بدون scope. هاي حطيت له scope 3، نعمه من الله. nade. لا report يسوكا. بلا قد ما تريد. وش هذا ليش؟ وانا بدون report بلاعت. اعطوني طلقات كار، اعطوني 10 10 10 اي 10 اي 10 طلقات كار. ما عندي بس 200. هي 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 sniper طلقات كار. ما عندي. ما لكن طب بسرعة. تعال تعال اخذ، تعال هاي لبيتك. كافي 70% التصويت. شنو كافي؟ 10 انطيتك بس. سيارة. اجوا جتكم السيارة، جتكم بيها team كامل. وين هم؟ امبر. انا قلت لك طيب. ابى اطلع. هذاك شو العلاقة؟ هذاك شو العلاقة؟ هذاك شو العلاقة؟ هذاك شو جاي؟ اردفته انت شو جاي؟ انت شو لك علاقة؟ انت شو لك علاقة؟ ما شلون يفنشونه بهمجية. ماكو رحمة وإنسانية. يلا شباب. 2 3 ابلع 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 ابلع. نام علق. علق الماوس، علق الماوس. نام. لا ما علق الماوس، كذاب. والله علق الماوس. وربي كذاب. والله كذاب. وينه غير يحكي. ما ادري يمتى شفته من ظهري طيب. من تلوت ما يعلق الماوس. هنا ورا الشجرة هاي. هسه غير يبيك عليك اول واحدة. تعال تعال خلي ريفك، تعال ورا سور ونكفر لك. لا ما اقدر. انت تعال يمي، انا عندي كفر. تعال ورا السور، ورا السور. هو كان هناك بازوكا ورا السور. يمينكم يمينكم بغليل. ابلع للصبح. بابا عفوا شرف. لا ابلع بغليل. لا راح يضربني. لا ابلع. تعال شيل. sniper وراك. تعال راح يموت. لك راح يموت. sniper عوفه عوفه. يا اخي مو 7 اجزاء ثانية. عوفه لا تلوته. لا لك ليش عفتي شوقه؟ لك عوف ال loot، عوف ال loot يا لحوم. اشيل لك فيها، اشيل لك فيها. حتى المرة الثانية من تشوفه يفنشه ما يضرب عليك، حتى تضربه لا تباع عليه، تنتظره يخلص عليه. والله ما عرفته بس يمينك ويسارك، يمينك ويسارك. ان شاء الله تبلع sniper. واحد وراك حبك. طاوك وانت تبدا. ما يقدر، ما عنده يقدر يبلع طاوة، هذا الوحش. ما يقدر يبلع طاوة لان واحد. احتراف. طاوة طاوة. ابلع ابلع ابلع. قاعد على الفقير. راح هاي واحد يسارك، يسارك واحد على الشارع. يسارك. شنو هاي؟ يسارك واحد بعد. شنو هاي؟ شنو صار؟ ما ادري، سكت الصوت، اللعبة انقطع الصوت. انا هم. باقي بندج على اساس هو محترف. اخذ السيارة وروح. شنو هاي الحركة يعني؟ ابلع Red Bull، Red Bull بلعاه. باع health ه. يا شنو هاي الحركة؟ انا ما ادري شنو هاي الحركة هاي. يا حركة. بالباب حطها، بالباب، بالباب، بالنص، بالباب السطح، باب السطح. لا هياته ورا الحائط. باب السطح بازوكا خذ مني. هذا اثنين knock ترى. لا فتح عليك nade، تعال. يلا واحدة له. جوك بشولك بشولك. يا جواب من يمينك. كفو. واحد جواك. اقفز اقفز، لا تسوي animation. الله يطير يطير. شوف يلا باتمان. nade بسرعة ورا الشجرة، nade nade nade. ذاك طلع على اليسار، طلع على اليسار. اطلع من باب العمارة الرسمي. كفو وربي كفو. كفو وربي بلعهم. لا هذا game. حط اضرب اضرب اضرب. اي عاش عاش. بازوكا بازوكا، خلينا نعطيه اقتراحات، خلينا نساعده. دير بالك، روح اصعد العمارة بسرعة بسرعة. اي عاش. لا انزل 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 انزل. والله يبلعكم mute. انزل دير بالك واحد فوق. مستعجل بال medkit يضرب. اخذ السيارة وروح بسرعة بسرعة. ال zone الذي يشوفون عليك بالبث، وصل البث انت راح توصل ال school. متفائل جهة الغام. اذا عندك C4 ازرعها يم ال drop، اي واحد يجي لو تنفجر عليه. با جاك يسار. هذا يسار. عبر السوق. كفو. أربعة ورب. أربعتهم ظل واحد. كفو! ربك كفو. بس انت انتبهت له على ابو الديبي بنقى مليار. لك عاش سويت teleport. عرفت ليش قلت له عوفك، عوف محمد وامشي لوحدك، عوفه لا تريفه، لان انت عبارة عن كارثة بالفريق تاذيه. روح loot ال drop يا ال noob، اخذ الدرع او الخوذه. طيب كل شوية توقع knock. ما دمجوني خليل، ما دمجوني ما دمجوني. لا بربك شافني هيك ساعة knock. شو لا تغلط بازوكا، لا تغلط. وربي هذا game ك sniper. وربي راح تبلع. لا السيارة سدت الباب، عبالي هو نزل سد الباب. طبق عليهم السيارة ما تنفتح بعد. ربي يرجع ورا. راح يضربوك من ظهرك. nade. ها شلون درى بيه هنا؟ ابلع Red Bull. ما بازوكا؟ Red Bull. احترافه احترافه احترافه. احتراف حبيبي احتراف. مش عليهم مش عليهم. وربك تلعب وربك كفو. Red Bull روح عزل. عزل عزل احسن لك. سماعات ما هيطير. هاي تقتل من ورا الحائط. game ك هذا sniper. ايه ديت عاركون، روح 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 وربي game ك. لا بالغلط ضرب هذا. وربي ضرب بالغلط. كار بازوكا كار. لا مو كار. شنو كار؟ لا M4 ضرب، SCAR ضرب. اي هاي هذا البيت. هذا البيت يمينك. هذا البيت اللي انت بيه، اللي انت هذا اللي قدامك. بابا حياته دي يباعون واحد على الثاني، دي يتعاركون، راح يتعاركون. يم السور، ياته مو قاعد. شايفه؟ ياته ورا السوري. ذاك فوق البيت. لا لا خلاص انتبه من اليسار، كان يباع على واحد يسار. انتبه على واحد، كان يباع على واحد يسار هو. يمكن بالبيت. واحد يمينك وواحد يسارك. شني شفته؟ ارجع ارجع باع يسار. لا مو بالغرفة. يلعن ام الاحتراف اللي عندك. بس هذا ليش ما وقع يا حظي؟ sniper easy ترى والله. ولازم تروح للكشك اللي قدامك سموكات. والله ما عندي سموكات يا ابو خليل. روح لاخر الشارع، روح باع من البيت اللي وراك، باع من البيت اللي وراك، سوي flank من البيت اللي وراك. ما يبيك ما يبيك. لا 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 مو تطلع على الشارع من هنا، من البيت اللي وراك افتر خلفه. لا هاي تريشه. اي من هنا، من نروح للاخير وافتر flank، بس اتوقع اكو واحد. على كيفك. روح وادخل له بالعمارة العالية، ادخل له بهاي. هو ذا بلاك سموك. يا ال noob، مو هذا مو وحده، باقي اثنين. اشك واحد بالكنيسة. بلاك سموك قال لك ادخل. تو يقول ما عندي سموك، منين جبتها هاي؟ اخذها من جوا. هسه شالها قدامك. قدامك تو شالها. راح تبلع. هاي شنو طلعوا team؟ والله لكي لكي sniper الوحيد. ذقبوا ذقبوا ربي كفو. ابلعوا يا البيض ابلعوا كفو ربي. والله وحش وديني وحش.